السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا على النبي. مواجهة قوية منتظرة في الدوري المصري، مباراة الأهلي والإسماعيلي. ماتش دايما ليه حسابات خاصة وحماس جماهيري كبير. المباراة هتتقام يوم الأربعاء 11 فبراير في تمام الساعة 5 مساء بتوقيت القاهرة، وتوقيتات المشاهدة في باقي الدول الساعة 6 مساء بتوقيت السعودية والكويت وقطر، الساعة 7 مساء بتوقيت الإمارات، الساعة 4 مساء بتوقيت المغرب والجزائر وتونس. الأهلي داخل اللقاء بهدف الفوز وحصد الثلاث نقاط، بينما الإسماعيلي بيلعب بطموح كبير وعايز يخرج بنتيجة إيجابية قدام بطل الدوري. ومع تاريخ المواجهات بين الفريقين متوقع نشوف مباراة ممتعة لآخر دقيقة. المباراة منقولة عبر قنوات ON Time Sport مع استوديو تحليلي مميز قبل وبعد اللقاء. اكتبوا توقعاتكم في التعليقات تحت. الأهلي يكمل الانتصارات ولا الإسماعيلي يعمل المفاجأة؟ وما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة علشان يوصل لكم كل جديد.